السلام عليكم المتتبعين ديال قناه بغيت نخدم. دابا صلحات لك انت هذيك القرايه اذا ما كنتيش تقدر تكريل راسك دي زوبورتينيتي د الخدمه. طبعا شكرا على المساعده ديالك والله راني كنتسنى سيمانه خويا ايمن. عندي راه موت ولا باغي ندوي معاك صح الله. حتى الدراري عندنا هاد العقليه هذه حنا ما كنحملوش بعضياتنا، والوقت اللي كيتصوب شي واحد فينا ما كيصوبيش مع 10 ولا 20 راه ما خصنا نتفكروا. السلام عليكم المتتبعين ديال قناه بغيت نخدم. لو سوجي اللي غندوي فيه اليوم تري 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 امبورطون، خاص كل واحد فينا يفهمو ويوعى به ويوعي به ناس اخرين اللي في لونطوراج ديالو. علاش؟ حيت لا ديبرسيون في المغرب مازال ما هضروش عليها لي ميديا ولا الناس اون جينيرال بشكل يعني كافي باش كلنا نعرفوا اللي خاصو يتعرف على هذا الموضوع. دونك شنو هي لا ديبرسيون؟ كيفاش كنعرف راسي انني داخل في اون ديبرسيون؟ كيفاش يمكن لي نداوي لا ديبرسيون؟ وشنو لو ريسك ولا داكشي اللي كتقود لي لا ديبرسيون؟ هادشي كامل غنحاول نلخصو لكم في هاد لا فيديو، داكور؟ ابخي بيان سور كل واحد فيكم يمكن ليه يدير لي ريشيرش ديالو دو سون كوتي. في الاول لا فيديو اول حاجه خاصنا نصحو 3 ديال الافكار هادو خاصهم يتصحوا دابا اون فوا بور توت. غتشد ديك الفكره في راسك اللي عندك دابا وغتبدلها غادي نعطيك. لا ديبرسيون هي مرض. فاش نقول لك مرض نقدر نشبهه لك بالكونسير ولا فايت شويه الكونسير. علاش فايت شويه الكونسير؟ هاد الكونسير كمرض كيف ما كان الحال فاش كيجيك كتكون عارف بلي راه فيك كونسير وكتبقى تداوي فيه، وواحد النهار داك الكونسير كيقتلك الله يسر. لا ديبرسيون فاش كتجيك تقدر ما تعرفهاش راها فيك، دونك كتبقى في لي زيبيزود ديالها غادا تدريجيا. اي الواعره شنو هي؟ سي كو لا ديبرسيون ماشي هي اللي كتقتلك، انت اللي كتقتل راسك. حيت لا ديبرسيون الا ما داواتش كتعطي ما يسمى بالانتحار، لو سويسيد. ودابا الا شديتي غير موس وقلت لك جرح راسك ما غتقدرش، غتجيك صعيبه بزاف فيها الالم. وتخيل معايا ليطا ديسبري اللي كيوصل ليها بنادم باش انه كيقدر يموت كاريمون، ماشي كيجرح راسو. يعني بالنسبه ليه الالم اللي غيضر به راسو ما بقى يساوي والو امام ديك لا ديبرسيون ليطا ديسبري اللي هو فيها. دونك هذه هي الفكره الاولى خصها تصحح، انه نقتنعوا ان لا ديبرسيون هي مرض بحال فيك الرواح، بحال فيك جو سي با موا لا دياري، بحال فيك بيان سور لا ديبرسيون خاصها تداوى. الفكره الثانيه لا ديبرسيون كتقيس غير الناس اللي عندهم شخصيه ضعيفه. هذه فكره غلطه. لا ديبرسيون الا سولتو الناس ولا لي بسيكولوج اللي عندهم لي كا كونكري اللي كيداويو، يقدر يجي عندك مدير ديال البنكات، تقدر يجي عندك مرا مجوجه، مرا مطلقه، يجي عندك ان ريش، ان بوفر، لاعب الكره، راه اي واحد عرضه لهذا المرض ديال لا ديبرسيون بنفس لي زيبيزود ديالو، بنفس لي ستاد، بنفس يعني بحال انا تقدر تجيني ديبرسيون او ديجا جاتني ديبرسيون، انت تقدر تكون جاتك ديبرسيون اكسيتيرا. دونك الفكره الثانيه اللي خاصنا نديروها في بالنا سي كو ماشي حنا شخصيتنا قويه صافي دير حنا كنتغلبوا على ديبرسيون ما كتشدناش، لا هذه ما كايناش. اي واحد فينا عرضه انه تجي اون ديبرسيون. الفكره الثالثه اللي خص الواحد يحيدها ديال غير صبر راه غتمشي بوحدها، راه يفوتك الحال، ولا غير خرج لعب كره، ولا غير سافر، ولا غير بدل الجو راه غيفوتك ستادير غتفوتك ستادير هاد سميتو. راه بحال شي واحد فيه الكونسير وقلتي له غير سير سافر فهمتيني لمراكش دوز شويه الوقت واجي، ولا سير خذ لك كونجي فوج راه غيفوتك. لا لا ديبرسيون حتى هي مرض ما كتمشيش غير هكاك، il faut la traiter باش انها تمشي.
حيت كيف ما قلت لكم سينو سي لو سويسيد، كتقتل راسك بوان. دابا خاصنا نفرقوا ما بين الكآبة والاكتئاب. الكآبة هي واحد التقيليقة، كدوز كتجي وكتمشي، هذيك با د ريسك ماشي مشكل. الاكتئاب هو اعمق واحد من التقيليقه اللي دويت لكم عليه دابا، اللي هو الاكتئاب. نشرح لكم اكثر. تقول لي ايمن كيفاش يمكن لي نفرق بين كآبه واكتئاب؟ سهله. بحال مثلا انا جاتني واحد المهم تقلقت شويه، حاس براسي مضغوط وهذا خرجت نشرب قهوه مثلا مع الدراري، ولا زدت الطوموبيل وضربت واحد الطويره في الليل مثلا، ولا مشيت كنسمع الموسيقى، ولا مادام انني قدرت ندير هذه المساله الا وهو ماشي ديبرسيون. دونك كيمكن لك دير شي حاجه tu peux déguster le plaisir. حيت الاكتئاب اللي هو ديبرسيون الواحد ما تيبقاش كاريمون كيحس بلو بليزير، وهاد الكلمه سقطوا على اي اكتيفيتي. يعني كيف ما تحس بلو بليزير ديال انك تخرج مع صحابك، ديال انك تسافر، ديال انك تسمع الموسيقى، ديال انك تكتب الشعر، ديال انك تخدم، ديال انك تنجح، داكوغ. كيف ما تحس بلو بليزير ديالك فاش تكون في علاقه جنسيه مع الزوجه ديالك، مع الاصدقاء ديالك، ما غتبغيش تكتشف ناس جداد. فريمون شوف لا ديبرسيون لو بليزير نسى شي اون فوا الواحد يقول لك نمشي عند خويا في كازا نبدل شويه الجو، هذا ماشي ديبرسيون، ما تخافش عليه. كيلكان كي ديبريم راه ما غينوضش من الفراش، راه ما غيزقاش من الناس، غيبقى غير ناس. وداك الناس اللي كيناس ماشي داك الناس ديالنا حنا اللي كنرتاحوا، نو، ناس خايب، راه كيحس بواحد العجز ديال العظام ديالو تقال عليه، راه ما يمكنش لابيتي ما عندوش، يا ما كتكونش عنده لابيتي كاع، يا كيولي عنده اكسي ديال لابيتي، كيولي كياكل بزاف. داكوغ. شنو اخر؟ المهم شوف لا ديبرسيون سي فريمون ان ايتا ديسبري. شوف هي لا ديبرسيون سي با ان تروبل كونيتيف، سا فيدير ماشي اختلال عقلي، هو اختلال في المشاعر ديالك، لي سونتيمون ديالك، الخاطر ديالك، المزاج ديالك تيكون فيه ديفو. tu ne peux plus contrôler المزاج ديالك. داكوغ. نورمالمون كنقدروا ندويو على لا ديبرسيون ا بارتير دو 14 جور، 14 يوم. الا جاتك اون كريز ديال الحزن والاكتئاب بواحد الحده اللي هي كثيره، ما بقيتش قادر تدوي مع مورين الدار، ما بقيتش قادر تخرج، ما بقيتش قادر تاكل، ما بقيتش قادر دير والو فريمون والو، المده كتفوق 14 يوم، خاصك تمشي تشوف طبيب. حيت هذاك كيتسمى ان ايبيزود، c'est-à-dire ماشي افونسي مي ان ايبيزود انيسيال ديال اون ايفونتويل ديبرسيون. حيت الديبرسيون فيها 3 ديال المراحل. المرحله الاولى كتبدا من 2 سيمانات ل 3 شهور. داكوغ. هاد لا بيريود هادي غير باش كنعرفوا راسنا راه فينا اون ديبرسيون ما عادياش. داكوغ. ابخي من 14 جور باردون كنعرفوا ان راه فينا ديبرسيون ما عادياش، اون اسي دو لا تريتي سي اون بو. ما بين 3 شهور وعام سي اون ديبرسيون ايبيزود 1، يعني الستاد الاول ديال لا ديبرسيون. من عام لعامين حنا في ان ستاد انترميديير ديال لا ديبرسيون. من عامين الفوق ديبرسيون خايبه، خاصك ديك الساعات فهمتيني داوي باي طريقه. يعني هادو هما المراحل ديال المرض ديال لا ديبرسيون. الا جاتك اون ديبرسيون صغيره مشات ماشي مشكل، ضربات 14 جور ضرب الفقد، 3 شهور عام راك في ليبيزود الاول، عامين ايبيزود الثاني، فوق عامين راك واصل فهمتيني ان ستاد اللي هو خايب.
وكيف ما قلت لكم باش كنعرف واش فيها ديبرسيون ولا لا، راه كيف ما قلت لكم لو بو ديال لو بليزير ما تيبقاش، الخاطر ما تيبقاش في مره. الا كان كيعجبني نلعب كره مره ما كنبقاش نلعب كره. الناس، الماكله، البكاء، كتبقى تحس بواحد لو سونتيمون ديال كيتسمى بالفرنسي لا كولبابيليتي، كتحس براسك مظلوم، بحال كتبقى تلوم في راسك علاش انا كان ادي والديا، كان ادي خوتي، كان ادي صحابي، انا ما عنديش صحاب، الناس ما كيبغيونيش. هذا الشيء اون فوا تشوف عندك في دماغك بحال هاد الافكار هادو بزاف ديال انك كتلوم راسك وكتسميتو، عادي الا جاتك اون فولونتي دو سويسيد، يعني جاتك رغبه انك تنتحر ولا كتبان لك الموت اهون، هذيك الساعه راه مشكله. مانتنون كيفاش غنديرو نداويو هاد لا ديبرسيون الا عرفناها فينا؟ اول حاجه ما فيها حتى شي عيب، داكوغ. الا شكيتي في راسك تمشي بلا ما يبانو فيك الاعراض بزاف عند ان بسيكولوج، داكوغ، حيت ما يمكنلكش تداوي اون ديبرسيون افونسي بوحدك، سي نورمال. كيف ما لونطوراج ما يمكنليش يعاونك باش تداوي. هذيك الفكره ديال انه ولدي كيديبريمي، صاحبي كيديبريمي، اجي ندير لي دي سوربريز، اجي نخرجو، اجي كذا، هذه ça marche pas حيت لا ديبرسيون كداوي بجوج الحوايج، داكوغ. برومييرمون خاصك لي زونتي ديبريسور، وديك الفكره ديال لي زونتي ديبريسور كيبليو لي زونتي ديبريسور خايبين اكسيتيرا، هذيك فكره مغلوطه. الوغ طونكو كتمشي عند ان بسيكولوج وكيعطيك ان كومبريمي ولا شي حاجه بريسي و تيقول لك المده اللي خاصك تاكلها فيه ولا تاكلو فيها بلوتو، داكوغ، الا احترمتي ديك المده راه ما كاين حتى شي ريسك. لو ريسك فين كاين؟ فاش الواحد كيخلط ولا كيكمل من دماغه، داكوغ. ان انتي ديبريسور ما يمكنليش يداويك في جوج سيمانات، ان انتي ديبريسور خصو على الاقل 4 شهور 5 شهور. علاش؟ باسكو سي كيسيون ديال دماغ، افرازات، فهمتيني؟ راه داكشي راه سي با ماشي طوموبيل غتحل الكابو غتسد، راه اصعب حاجه فهمتي داويها في بنادم راه هي لا بارتي كونيتيف، داكوغ. دونك البسيكولوج تيلعب لك على جوج الحوايج باش تعرفوا. كاين لا بارتي ميديكامون اللي هي لي زونتي ديبريسور اللي خاص الواحد ياخذهم افيك موديراسيون، فيها حتى شي عيب. راه قلت لكم قبيله راه لا ديبرسيون ماشي مرض عقلي، انت ماشي مسطي، انت ماشي روطاردي، لا، راه ما فيها حتى شي عيب تكون مريض بلا ديبرسيون، راه راك ماشي مسطي. لا ديبرسيون ماشي اضطراب عقلي، هو اضطراب كيفاش نقولها بالعربيه ديال الخواطر، ديال الخاطر ديالك، ديال المشاعر ديالك، فهمتيني؟ سي ان تروبل دومور، فهمتيني؟ لومور ديالك تيهرب ليك، داكوغ. وانت فاش كتكون هارب لك لومور، راه واخا الاب ديالك، الام، الاصدقاء بغيو يديروا شي حاجه توجهك، غتعرفهم كيديروها حيت انت شافوك في ديك الحاله، دونك اوتوماتيكمون تو ريزيست بلا ما تحس، فهمتيني؟ كتحس تو ريزيست. هادشي علاش لو بسيكولوج تيشوف معاك سو كون ابل لي بروغرام كومبورتمونتو ou plutôt les programmes de relance comportementale plus exactement. شنو هما هادو؟ سي كو البسيكولوج بالقرايه اللي عنده كيشوف سكون ابل لي استراتيجي ديالك. سافو دير استراتيجي مثلا، شنو هي استراتيجي عند البسيكولوج؟ هي مثلا كنفيق تمشي كنحك سناني كنغسل وجهي كندوش كنهبط نفطر كنحل الفيسبوك، هذه مثلا سي اون استراتيجي، داكوغ. الوغ البسيكولوج يقدر في هاد لا مانيير دو فير ديالك انت، داكوغ، يلقى بلي كاين شي حاجه كي تامباكت نيجاتيفمون، دونك غادي يبدلها لك، يقول لك مثلا هاد المره فاش تفيق اشنو دير، ما تحلش فيسبوك مثلا، سير شي حاجه اخرى. بون هذا غير اكزومبل باش كنباناليزي لكم، مي بيان سور البسيكولوج راه الخدمه ديالو اعمق من هادشي اللي شرحت لكم دابا، داكوغ. والبسيكولوج هو اللي غادي يقدر يعاونك في هاد الوقت هذا. دونك باش نكونوا ستادير باش نكونوا افيرتي وباش نكونوا فهمتيني واعيين، داكوغ. لا ديبرسيون ماشي عيب، العيب هو نعرف ما نكونش عارف ان لا ديبرسيون مرض، داكوغ. الى حسبنا غير مثلا
تاكوس ومناضة وقهوة في السيمانة والشهر فيه 4 سيمانات، راه هذا سي لو بري دون كونسلطاسيون. يعني الا غير كل سيمانه نقصتي تاكوس ونقصتي قهوه ونقصتي ستادير جو سي با موا شي حاجه اللي عندها علاقه بهذا الشيء، راه كتكون جامع الثمن ديال لا كونسلطاسيون. وباش تعرفوا الدراري واحد القضيه، لي ستاتيستيك راه تيخلعوا، ما بغيتش ندوين على ستاتيستيك في لا فيديو، ستاتيستيك تيخلعوا ماشي غير في المغرب، في البلدان كاملين. ولا اون بارل دوجوردي دو لا مالادي دو سيكل، مرض القرن هو لا ديبرسيون، خطير جدا. داكوغ. وحاجه اخرى، لا ديبرسيون بالنسبه للناس اللي ما كيقدروش يدوزو لي زونتروتيان، الناس اللي ما تيخدموش، الناس اللي ما تيقدروش يركزوا في الخدمه ديالهم، الناس اللي ما كيبقاوش قادرين يجيبوا لي زوبجيكتيف ديالهم، راه لا ديبرسيون كتكون هي السبب. داكوغ. اي جو بارل بار كونيسونس دو كوز. انا في الحياه ديالي دوزت اون بيريود دو ديبرسيون اللي بلوكات ليا العالم كامل، بلوكات ليا الخدمه، بلوكات ليا بزاف د الحوايج. داكوغ. ولكن الحمد لله سي كو افيك ان بو دو ترافاي سور سوا، افيك الواحد يكون واعي، الواحد يقرا شويه، كاينين دي فيديو في انترنت، كاينين دي كويز يمكن لك دوزهم غير سور انترنت وتعرف راسك واش مريض ولا ما مريضش بلا ديبرسيون اكسيتيرا. هذا السوجي il faut le prendre au sérieux. داكوغ. تقدر انت تكون مريض لا ديبرسيون، يقدر يكون خوك، يقدر يكون صاحبك، يقدر يكون شي واحد في لونطوراج ديالك. دونك انت خاصك تكون داك السيد اللي واعي واللي كيحسس الناس بهذه الخطوره ديال هذا الموضوع هذا. داكوغ. نتمنى ان هذا السوجي نكون قدرت نحيطو ولو غير شويه. داكوغ. الواحد يرد البال و الله يسهل اموركم كاملين والله يصبرنا في لا بيريود هذه، والواحد ما عنده مناش يتحرج ولا مناش يخاف. الجسم ديالك لا بسيكولوجي ديالك انت اللي غتكون عارف احسن مني انايا. داكوغ. داكشي اللي سكي تو في بليزير ديرو، سكي تو ديرونج حيدو تو سامبلومون. داكوغ. والواحد يبحث شويه يقرا. داكشي ما صعيبش كاينين دي ميثود الواحد يخدم على راسو. تقدر تلقى البلوكاج اللي فيك اصلا من نهار عقلتي على راسك ما كتخدمش، ما عندك زهر مع حتى شي واحد، باسكو تو ديبريم بالاخبارك. راه سي بوسيبل اصاحبي، سي بوسيبل بزاف. داكوغ. دونك الواحد هادشي اللي قلت لكم الدراري ما تاخذوش، ماشي تقول شوفوا هذه الفيديو تقول هذا الفيديو راه موضوعي هذا مالو علاش كيدوي. هادو من المواضيع اللي خاصكم تكونوا واعيين بها. شدوا ساعه من وقتكم، قلبوا، قراو كتيبات. داكوغ. علاش لا تمشي كاريمون عند ان بسيكولوج، فهمتيني، وتقدر تلقى فيك اون كريز ديال لا ديبرسيون، فهمتيني، في وبو ديال فهمتي في عمر عام ولا عام ونص ولا 6 شهور ولا. داكوغ. الواحد سميتو يحيد هاد لو بلوكاج الا كان عنده. والله يسهل اموركم والسلام عليكم. الناس اللي يلا بيان سور اكتشفوا هاد القناه اترافير هاد الفيديو هادي، يمكن لكم تكليكيو هنا الا بغيتو بيان سور نزادو بارمي لي زابوني ديال لاشين، ولا يمكن لكم تشوفوا هاد الفيديو هادي ولا هاد الفيديو هادي اللي بجوج غنكون كندوي فيهم فورسيمون على شي حاجه اللي عندها علاقه بلونتروتيان دومبوش ولا لا جيستيون دو كارير. السلام عليكم.